السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل برا أو توب على شكل الفراشة، وهنستخدم فيه غرزة جبال القلب. ومش بس كمان هنشرح التوب، لا ده احنا كمان هنعتبر النهاردة شرح لطريقة التزايد والتناقص في غرزة جبال القلب. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. طيب اللي حابب يستخدم خيوط رفيعة زي أليزيفا أو ناكو أو أي خيوط، طبعا خيوط القطن أو الخيوط اللي هي الحرير أو النايلون، بتضطري إنك تستخدمي الخيط على أكتر من فتلة. بالنسبة لأليزيفا أو ديفا بلس أو كوتون جولد تستخدمي على فتلتين، لكن لو الخيط أرفع من كده استخدمي على 3 أو على 4 فتلات زي ما انت حابة. المهم إنك توصلي لسمك الخيط اللي احنا شايفينه دوت. في البداية بقول بسم الله الرحمن الرحيم. الطب كله بيكون بلون واحد، تقدري تشكليه بعدة ألوان، لكن هو الأفضل بيكون بلون واحد. بسيب مسافة بسيطة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. هنتحكم في مقاسات الطب عن طريق سمك الخيط، أو إن انتي طبعا هنقول الأماكن اللي احنا بنبتدي نعمل فيها تزايد ممكن نزود فيها لغاية قد ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كده عملنا حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. اول حاجة ببتدي اكونها في الطب او البرا بتاعنا النهاردة هي جسم الفراشة. بكون 4 سلسلة، بيكون عندك على الابرة حلقة عشان اعمل سلسلة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله كده 1 2 3 4. بسيب اخر 3 سلاسل واروح لاول سلسلة بتكون بالنسبة لي دلوقتي رقم 4، واشتغل فيها 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معانا حلقتين. هروح للغرزة رقم 1 واشتغل العمود، ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بسحب من حلقتين وارجع الف الخيط واسحب من حلقتين. كده عمود 2. تعالوا نسحب معانا بقى الخيط ده، نرجعه تاني. تالت هجيب الخيط هنا وهبتدي بقى انا كده اشتغلت 3 سلسلة و3 عمود، يعني معايا في البداية 4 عمود بلفة. هبتدي اشتغل 3 سلسلة 1 2 3 والف شغل الناحية التانية، وهبتدي كده اشتغل على كل عمود عمود. ال3 سلسلة دول هعتبرهم اول عمود فوق اول فراغ، فبالتالي كده فاضلي 1 2 3 فراغات ابتدي اشتغل عليه. ده مش هشتغل عليه لاني اشتغلت خلاص ال3 سلسلة. كده 2 3 4 بتكون في ثالث سلسلة ارتفاع، باخد منها ضلعين واشتغل عليه. السطر اللي جاي كمان بيكون عمود فوق كل عمود بيقابلني 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود والف شغلي الناحية التانية. الفراغ الاول خلاص اشتغلنا فوقيه السلاسل، بروح لتاني فراغ بشتغل عمود كده رقم 2، واللي بعده 3، واللي بعده باخد ثالث سلسلة ارتفاع واشتغل فيها العمود رقم 4. السطر اللي جاي ببتدي اعمل تزايد على اول غرزة واخر غرزة، بمعنى ان انا ببتدي خيط البداية دوت بس بنشده كده، ارتفع 1 2 3 سلسلة وبلف شغلي الناحية التانية. نسحب بقى الفتلة دي من هنا بحيث ما يكونش في حاجة ايه معانا بارزة كده بالشكل ده اهو. كده ارتفعنا 3 سلسلة، لفيت شغلي الناحية التانية. هبتدي في اول فراغ انكريز تزايد، يعني ببتدي اشتغل كمان مرة، يعني غرزتين في فراغ واحد، وكمان هعمل انكريز تزايد في اخر غرزة، والغرزتين اللي في المنتصف بشتغل فوق كل عمود منهم عمود بلفة واحد. كده ده السطر معايا رقم 4. عمود عمود انكريز تزايد، يعني بشتغل في الفراغ رقم 3 مرتين، 1
كمان مرة في نفس الفراغ الاخير. 2. السطرين اللي جايين كمان بيكونوا بنفس الطريقة. 1 2 3 سلسلة، وبلف شغل الناحية التانية، انكريز على اول غرزة، انكريز على اخر غرزة، وفي المنتصف بشتغل الغرز اللي في المنتصف لوحدها. كده معانا كام غرزة؟ 1 2 3 4 5 6، بمعنى هشتغل على اول واحدة تزايد واخر واحدة تزايد، في المنتصف يكون عندي 4. اول فراغ اشتغلت فيه عمود بلفة تاني مع ال3 سلاسل، وبعد كده على الفراغات اللي جاية ال4 عمود عمود. 1 2 3 4. اخر فراغ بيكون عندي فيه 1 2 عمود في نفس الفراغ. كمان مرة 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود، والف شغل الناحية التانية. في اول فراغ بكرر كمان عمود، واشتغل على الاعمدة اللي بعدها كل عمود فوقيه عمود. 1 2 3 4 5 6، والعمود اللي جاي في تالت سلسلة ارتفاع بشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد كده هبتدي المرحلة اللي جاية، هلف شغل الناحية التانية، بسحب بس الحلقة دي كده بريحها، بسيب اول فراغ مش بشتغل فيه، منزلقة على تاني فراغ، كمان منزلقة على تالت فراغ، نمشي كمان بمنزلقة على الفراغ اللي جاي، وابتدي من هنا ارتفع 1 2 3، وهعتبرهم عمود بلفة فوق المكان اللي هو ده يعتبر بالنسبة لي الفراغ رقم 4، واكمل 5 عمود. يعني كده ده تاني عمود، العمود اللي بعده عمود، يبقى 3 4 5 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب هبتدي اشتغل 5 عمود على ال5 عمود هما 1 2 3، وبعتبرهم اول عمود، والف شغلي الناحية التانية. هروح لتاني فراغ كده عمود، واللي بعده عمود عمود، وفوق تالت سلسلة ارتفاع بشتغل عمود بلف زي ما احنا شايفين. جسم الفراشة ما بيكونش اكتر من كده. الفراشة بتاعتنا المرة دي يعني احنا اشتغلنا 2 موديل موديل الفراشة باكتر طبعا من شكله، باكتر من غرزة، لكن اصغر واحدة فيهم في جسم الفراشة هو الموديل اللي معانا النهاردة. لكن الغرزة الداخلية نفسها هي بتكون اكتر الغرز اللي فيها شغل شوية، يعني عن ال2 اللي احنا شرحناهم او ال3 اللي شرحناهم مع بعض قبل كده. طيب في نفس المكان اللي احنا فيه ده بنبتدي نعمل الحمالات وقرون الاستشعار في المنتصف. الحمالات بتكون واحدة على اول عمود من هنا، وواحدة على اخر عمود من هنا. طول الحمالة بيكون من 100 ل 150 سلسلة. بالنسبة للمقاسات الصغيرة اللي هي سمول او يعني اكس سمول وسمول، وبعد كده ميديوم، وعندك لا ابتدي من لارج بقى تكبري طول الحمالة، يعني انتي المقاسات الصغيرة بس هي اللي بتكون عندك 100 سلسلة. بسم الله عشان ابتدي اعمل السلاسل 1 2 3 وهكذا. طيب قدامنا بردك 2 من الاختيارات، ان انا اعمل سلاسل واقص الخيط، وببتدي اوصل خيط في المكان ده واعمل يعني اعمل سلاسل واوصل هنا. بصوا يا بنات، بعمل سلاسل 100 او 150 سلسلة واقص الخيط، وارجع اعمل 100 او 150 سلسلة على حسب العدد اللي هتعمليه هنا، هو اللي هتعمليه على اليمين. تعملي السلاسل الاول، وبعد كده بتبتدي تشبكيها هنا، وبعد كده نمشي بمنزلقة نعمل قرون الاستشعار، او ان احنا نشتغل سلاسل ونمشي عليها بمنزلقة، بتكون بتدينا اكثر سمكا، يعني بتكون احسن بصراحة بالنسبة لي، بحسها افضل في ايه، في ان الحمالة بتكون سميكة شوية، مش سهل ان هي تتقطع. تاني حاجة ان انا مش بضطر ان انا اقص الخيط، انا بشتغل متواصل. فبكمل انا بقى لغاية ما يكون معايا 100 او 150 سلسلة، وهرجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين انا كده اشتغلت 100 سلسلة. وانا شايفة ان هي بصوا يعني انا لما بشدها بصراحة هي طويلة جدا، مش محتاجة ان انا اشتغل اكتر من كده على المقاس اللي انا هشغله النهاردة. لكن زي ما قلت لكم تقدروا توصلوا ل 150 سلسلة او عدد السلاسل اللي انتوا حابينه، دي مش هنحدد فيها عدد.
بسيب اول سلسله وبروح بعد كده لتاني سلسله. ممكن تشتغلوا بغرزه المنزلقه زي ما هنشتغل، او تشتغلي غرز حشو على كل السلاسل اللي هتقابلك. تمام. هسيب اول سلسله واروح للسلسله اللي بعدها. في الحلقه الخلفيه الباك لوب بدخل اسحب الخيط واخرج من تحتها، ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه سليب ستيتش، واكمل في كل غرزه بمشي على الحلقه الخلفيه بغرزه منزلقه، بمشي بمنزلقه منزلقه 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 لغايه ما اخلص عدد السلاسل اللي انا عاملاه كله، وارجع تاني لبدايه المكان اللي انا كنت شغاله منه. زي ما احنا شايفين كده خلاص ابتديت اوصل لنهايه السلاسل. سلسلتك طبعا هي بصوا نهايتها هنا، يعني هي عدلتها هتكون كده. انا هتجاهل طبعا ان دي العدله بتاعتها، وبعدل بقى انا الشغل بتاعي هو اللي كده. فاول فراغ هو اللي انا ارتفعت من فوقيه هدخل بغرزه منزلقه. علشان ايه؟ عشان اثبت بس ايه الحماله بتاعتي. بالشكل ده بيكون شكل الحماله، يعني بدل ما تكون عباره بس عن مجموعه سلاسل هتكون بشكل رفيع مش هتكون حلوه، لا بالشكل ده زي ما احنا شايفينها هي مديانه شكل سميك اكتر ومديانه شكل احلى يعني افضل. طيب نمشي لغايه تاني غرزه كمان بمنزلقه، وهبتدي ارتفع 1 2 3 4 5 سلسله، ونبتدي نعمل اول قرون الاستشعار. هبتدي اسيب اول غرزه واروح لتاني غرزه في الحلقه الخلفيه الباك لوب، وبدخل اسحب الخيط واخرج كده معايا حلقتين. مش هعمل بقى غرزه منزلقه، هشغل غرزه حشو. وبنفس الطريقه كان ممكن اشغل هنا 2، اني بدخل اسحب الخيط واخرج معاكي حلقتين، اسحب الخيط واخرج منهم 3 4 في نفس فراغي هو بشغل غرزة حشو كده رقم 5، او ان انا بخلي اخر فراغ بس ان انا بدخل فيه تاني اعمل غرزة منزلقة. تمام زي ما انتوا حابين. همشي للفراغ اللي بعده بغرزة منزلقة، وابتدي ارتفع 1 2 3 4 5، واكرر اسيب سلسلة واشغل 4 حشو كده 1 2 3 4، وبرجع في نفس فراغي هو منزلقة او حشو زي ما احنا حابين، وبمشي بمنزلقة للغرزة اللي بعدها ومنزلقة لغاية السلسلة بقى ايه رقم 3. هي بصوا هي بتكون ضيقة شوية بس معلش نصبر عليها شوية. بالشكل ده انا كده عملت الحمالة، عملت قرون الاستشعار او اللي هي طبعا مش عارفة بالنسبة للفراشة دي بتمثل لها ايه بصراحة يعني، بس هي اكيد حاجة مهمة بالنسبة لها. وابتدي هنا بقى اكمل الحمالة رقم 2، ارجع تاني اشتغل مجموعة السلاسل اللي انا اشتغلتها هنا بنفس العدد. يعني لو اشتغلت هنا 100 هنا هيكون 100، لو اشتغلت هنا 150 يبقى هنا هيكون 150، وارجع تاني عليها بغرزة منزلقة واقفل هنا. انا مش مشكلة بقى عندي ان انا الف الشغل الناحية التانية، لما هرجع تاني بقفل هنا بغرزة منزلقة في نفس السلسلة اللي انا اشتغلت منها. هكمل بقى 100 سلسلة وارجع عليها ب 100 غرزة منزلقة او 99 غرزة منزلقة، لاني بسيب سلسلة فوق لازم اكون دقيقة جدا، وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني في نهاية طبعا السطر زي ما احنا شايفين، او في اخر غرزة منزلقة رجعت تاني لنفس المكان اللي ابتديت منه، بدخل في نفس السلسلة اللي ارتفعت منها واشغل غرزة منزلقة. كده بكون خلاص خلصت الجزء دوت. ابتدي اسحب الحلقة دي كده، بسيب مسافة 10 او 15 سنتي تتمكني بعد كده ان انا ايه بإبرة التنظيف ان انا الضم الابرة واعرف اشتغل بيها، يعني يكون في مساحة. يعني بص انا لو هلضم مثلا في الجزء ده هاتني حتة كده وهبتدي اشتغل على الحتة اللي انا ايه او الجزئية اللي انا سايباها. هسحب بقى الخيط ده كده وبنبتدي نرجع نسحبه تاني من الخلف. طيب نبتدي هنا دلوقتي خلاص ده جسم الفراشة اللي هنبتدي نكون عليه البرا او الطب. على اول جزئية سواء هتشتغلي على اليمين او اليسار، انا بشغل معاكم جناح، وانتوا طبعا في الجهة التانية بتكرروا نفس اللي احنا هنعمله مع بعض. ببتدي هاجي هنا في قمة المكان، بس الاول نجيب الخيط اللي احنا بنشتغل بيه. هشوف ثالث سلسلة ارتفاع لو هشتغل من الجهة دي، ولو هشتغل من هنا بدخل في المكان اللي فوق. هدخل في قمة الغرزة. لما ببتدي اضيف خيط بردك بسيب مسافة بنفس الطريقة ان انا اقدر بعد كده بإبرة التنظيف ان انا اقدر انضف بيها، وبقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة ايه من تحت بالشكل ده. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هبتدي ارتفع بسم الله 1 2 3 سلسلة، وهعتبرها اول عمود بلفة موجود معايا في المكان ده.
ابتدي في فوق جسم العمود الباقي هنا عندي، هو طبعا باقي لي هنا سلسلتين، هشتغل 7 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي الفراغ اللي بعده كده بقوا 8. تمام. الفراغ اللي بعده العمود اللي بعده ببتدي اشتغل كمان 7. 1 2 3 4 5 6 7 كده. الجزء اللي هو طبعا الاكبر اللي بيكون من فوق من جناح الفراشة ده المكان بتاعه، هاخد سلسلة بتكون فيصل ما بين الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت، واروح في الفراغ اللي جاي اشتغل 5 عمود على العمود اللي جاي. 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعده 4. 1 2 3 4. طيب قبل ما نبتدي السطر الجديد ده طبعا بيكون خلاص عندي، بنبتدي نأسس جسم الفراشة. من فوق بيكون عندك هنا كام عمود؟ نبتدي نعد مع بعض كده. 8 وبعد كده 9 10 11 12 13 14 15 عمود سلسلة، وبعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. السطر رقم 2 ببتدي ارتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، والف شغلي الناحية التانية. فوق اول فراغ بالنسبة طبعا لكل مجموعة منهم، يعني دي كده مجموعة، ال9 عمود دول مجموعة وال15 مجموعة تانية لوحدها. فوق اول فراغ بيكون فيه انكريز، وتاني واخر فراغ هنا بيكون عندي فيه انكريز، يعني تزايد فوق الفراغين دول. وفي الفراغات اللي في المنتصف بشتغل غرز حشو بشكل طبيعي. طيب احنا ارتفعنا سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، ابتدي اشتغل بغرزة الحشو. ازاي بشتغل بقى غرزة الحشو؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معانا حلقتين بسحب الخيط واخرج منه كمان مرة في الفراغ الاول، يبقى كده 2 غرزة حشو في الفراغ الاول. وده اللي هيدينا التزايد بالنسبة لغرزة جبال القلب. احنا لسه طبعا ما اشتغلناهاش، بس لازم نشتغل في الجزئية دي على اعتبار ان انا من بداية الشغل ببتدي اعمل تزايد. في كل غرزة بعد كده غرزة واحدة بس كده. 1 2 3 وبدون عدد بنمشي عادي. 4 5 6 7. اخر غرزة انكريز تزايد. 1 2 في نفس الفراغ، باخد سلسلة واروح بردك المجموعة اللي بعدها. اول غرزة فيه تزايد، اخر غرزة فيه تزايد انكريز، والغرزة في المنتصف بتكون غرزة واحدة بس. 1 2 في نفس الفراغ، وبعد كده غرزة حشو في كل غرزة لغاية ما اوصل لاخر غرزة بشغل فيها تزايد. دي اخر كده غرزة، اخر غرزة عندك هنا مجموعة سلاسل، فما تنسيش ان هي دي غرزة معاكي عشان بتكون جاية بكيرف مايل شوية، ممكن ما تاخديش بالك منها بالنسبة للبنات المبتدئات. كده 1 2 في نفس الفراغ. طبعا هو في بداية الشغل هتحسي ان الجزئية دي كشكشة معاكي شوية، لا هي هتفرد معانا واحنا بنشتغل. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهعتبرهم عمود بلفة موجود معايا داخل الشغل اللي احنا بنشتغل. هنا بقى هبتدي اشتغل بغرزة جبال القلب يا بنات. تمام. اشتغلت 3 سلسلة فوق غرزة الحشو الاولى، فانا هنا دلوقتي هعتبر ان بردك الجزء ده بيكون فيه عندي فيه تزايد. انا بعد ال3 سلاسل دول هلف الخيط وهاجي بقى مش هشتغل عند غرزة الحشو. شايفين العمود اللي تحت اهو، العمود بلفة ده، هبتدي ادخل من الامام كده لان هشتغل عمود امامي. هدخل من قبل العمود وارفع العمود على الابرة واخرج من بعده، اسحب الخيط واخرج واكمل العمود بلفة بتاعي. اسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين.
طيب الفراغ الاول انا كده كده اشتغلت فوقيه الثلاث سلاسل، وهنا اشتغلت عمود، فبالتالي هسيب بعد منه ايه من الخلف في غرز الحشو بسيب فراغ يعني الفراغ الاول اشتغلت 3 سلاسل، والفراغ رقم 2 من غرز الحشو اللي في السطر اللي فات ده انا اشتغلت قصادها العمود الامامي ده، فبالتالي انا بسيب اول فراغ عندي اهو 1 وبسيب رقم 2 وبروح لرقم 3 وابتدي اشتغل عمود بلفه بس تحت حرف الفي بشكل طبيعي، عمود بلفه عادي. طيب هنا دلوقتي هبتدي العمود اللي انا اشتغلت فوقيه عمود من تحت ده بسيبه، لان انا كده كده اساسا ايه فوق غرزه الحشو اللي فوقيه اشتغلت. الف الخيط على الابره، غرزه الحشو دي هسيبها وهنزل بقى للعمود اللي بعدها، اللي بعد العمود ده عفوا، اللي تحت غرزه الحشو دي على طول، واشتغل عمود امامي. ده هنا الفراغ اللي قبله، بدخل وارفع العمود على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، وارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين. الف الخيط على الابره. طبعا العمود دوت كان وراه غرزه الحشو دي، فبسيبها وبروح لغرزه الحشو اللي بعدها وبدخل تحت حرف الفي وبشغل عمود بلفه عادي، مره عادي مره امامي، مره عادي مره امامي، بحيث ان انا تديني طبعا شكل ايه القمم بتاعه جبال القلب، وعشان كده طبعا هي بتسمى بغرزه جبال القلب. فاحنا كده اشتغلنا عمود عادي، هروح بقى لغرزه الحشو اللي بعدها مش هشتغلها، هنزل العمود اللي تحتها واشتغل عمود بلفه امامي فرونت بوست دبل كروشيه. وطالما اشتغلت هنا عمود فبسيب الحشو اللي وراه بروح للحشو اللي بعدها واشتغل عمود بلفه عادي فوق حرف الفي، وبكرر الحشو اللي بعدها بنسيبها وننزل العمود اللي تحتها ونشتغله بشكل امامي. ارجع الف الخيط دي طبعا احنا سيبناها اهي، بنرجع للي بعدها، بدخل تحت حرف الفي تحت الضلعين يعني في الفراغ العادي اللي بنشتغل فيه، عمود بلفه عادي، وبكرر لغايه ما بوصل للجزء اللي فيه سلسله دي. هنا كده عمود عادي اللي بعده امامي، عمود عادي، ونركز جدا في السطر الاول دوت اللي هو سطر التأسيس بالنسبه لنا، هو التالت دلوقتي بالنسبه لنا، بس هو اول سطر ببتدي اسس فيه غرزتي. امامي، الامامي بسيب وراه غرزه وبروح للي بعدها عادي، امامي، عادي، اخر عمود بشتغله امامي. من الخلف طبعا انا بقيلي هنا كام غرزه بقى، بقيلي 2 غرزه حشو، الغرزه دي بتكون ورا العمود ده، اللي بعدها هي اللي ببتدي اشتغل فيها غرزه عمود بلفه عادي. وهتبصوا تلاقوا ان احنا وصلنا لفين، وصلنا لنهايه المجموعه الاولى. هنا طبعا في البدايه زي النهايه، في البدايه بيكون عندك في عمود عادي وبعده ايه الامامي، وهنا برضك في عمود عادي على الطرف وفي قبل منه عمود امامي، يعني لازم على الجانبين الاحرف نفسها او الاطراف نفسها يكون عندك عمود وعمود. مكان السلسله اللي احنا كنا بناخدها بسيب ايه السلسله اللي تحت وبشتغل فوقيها سلسله من فوق. تاني برجع بشتغل على غرزه الحشو اللي تقابلني الاولى، انا بسيب السلسله وبشتغل على غرزه الحشو الاولى عمود، خلاص، وارجع بردك فوق العمود الاول اللي تحت هشتغله امامي. يعني هنا بقى عشان اشتغل المجموعه دي زي ما اشتغلت ال3 سلاسل فوق الفراغ الاول، هنا بردك بشتغل على اول غرزه حشو وانزل على العمود اللي تحتها واشتغله امامي. خلاص يا بنات، ودي طبعا نتيجه التزايد بيكون من سطر غرز الحشو من السطر نفسه اللي فيه غرزه العمود. هلف الخيط على الابره، انا طبعا دي الغرزه اللي ورا العمود الامامي، بشتغل في اللي بعدها عمود عادي، اللي بعدها عمود امامي، يعني بسيب من فوق الحشو وبروح اشتغل في العمود اللي تحت عمود امامي، بنسيب وراه غرزة ونروح للي بعدها غرزة عمود عادي، بنسيب الحشو المرة دي وننزل عمود امامي. هنا طبعا دي الامامي بيكون سايبين وراه واحدة حشو، وروح للي بعدها عمود عادي، عمود امامي من تحت، بنسيب وراه غرزة حشو واللي بعدها عمود امامي. هنا اخر عمود من تحت بشتغله امامي، واخر غرزة حشو موجودة عندك تعدلي طبعا الشغل شدي كده، اخر غرزة حشو بنبتدي نشتغل عليها عمود عادي. احنا كده اسسنا بدايتنا لغرزة جبال القلب في الجزئية بتاعتنا دي اهي.
هنا الوش بتاعنا اهو يا بنات زي ما احنا شايفين. نبتدي بقى نكرر سطر بغرزة الحشو. هنا بقى هنبتدي لغاية ما نخلص التوب بتاعنا كله او البرا كله بشتغل بسطر غرز حشو وسطر ايه بغرزة العمود، بس زي ما احنا شفنا واحد امامي وواحد عادي. سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. بكرر زي ما انا عملت طبعا تزايد في اول غرزة من غرزة الحشو في السطر اللي احنا اشتغلناه تحت، بكرر هنا تزايد في اول غرزة انكريز، تزايد في اخر غرزة انكريز، وغرزة فوق كل غرزة من المنتصف. فوق السلسلة سلسلة زيها، برجع هنا تزايد اول غرزة، تزايد اخر غرزة انكريز، وبعد كده غرزة فوق كل غرزة بتقابلني. يعني هنا عندي اول غرزة واحد اتنين، وبعد كده كل غرزة بشتغل عليها غرزة. بنكمل العدد كده 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في رقم 12 بزود كمان واحدة يبقوا 13. تمام يا بنات؟ هاخد فوق السلسلة سلسلة وابتدي تاني بقى هنا ابتدي فوق العمود الاول بشتغل 2 غرزة حشو، 1 2 انكريز، بعد كده بكمل فوق كل غرزة غرزة واحدة لغاية ما بوصل لاخر فراغ موجود عندي في المجموعة، بيكون معايا 2 غرزة حشو في نفس الفراغ الاخير. يبقى خلاص طريقة شغلنا في التزايد بيكون بدايتي من سطر غرز الحشو. التزايد بيجي من ايه؟ ان بشتغل على اول غرزة مرتين واخر غرزة مرتين كده. دي اخر، بسم الله الرحمن الرحيم، اخر عمود عادي تحت حرف في، واخر غرزة اللي هي بتكون 3 سلاسل بشتغل فوقيها مرتين فوق 3 سلسلة ارتفاع، 1 كمان مرة 2. طيب نبتدي تاني نرجع بقى للواجهة اللي فيها غرزة جبال القلب بتاعتنا وش الشغل. 1 2 3 سلسلة وبلف شغلي الناحية التانية. تاني هرجع اول عمود موجود عندي من تحت فوق، يعني بص غرزة الحشو الاولانية انا اعتبر ان اشتغلت فوقيها غرزة عمود، بس هنا دايما عشان انا في بداية الشغل تمام هبتدي فوق العمود الاول من تحت اشتغله عمود امامي فرونت بوست دبل كروشيه. اول فراغ من غرز الحشو عندي فوق اهو اشتغلت فيه السلاسل، هسيب بقى يعني انا هسيب الفراغ اللي فيه السلاسل واسيب الفراغ اللي بعده لانه اللي بعده ده يعتبر قصاده العمود الامامي، واشتغل في غرزة الحشو رقم 3 غرزة عمود بلفة عادي. تمام اهو، يعني فوق الامامي من تحت انا اشتغلته عادي من فوق. خلاص يا بنات، هرجع الف الخيط على الابره الغرزة الحشو اللي بعدها بسيبها وبنزل للعمود اللي كان عندي تحت عادي وارفعه بقى واشتغل عليه عمود امامي. بعكس مكان الامامي بيكون فوقيه عادي ومكان العادي بيكون فوقيه امامي بالشكل ده، وده طبعا اللي بيديني شكل غرزتنا النهارده. الف الخيط فوق اللي هي طبعا غرزة الحشو اللي في خلف الامامي بسيبها وبروح اشغل في اللي بعدها عمود عادي، اللي بعدها عمود امامي، وهتبصوا تلاقوه منحصر ما بين عمودين. بندخل في الفراغ اللي بعده اللي قبله نرفع العمود فوق الابره نخرج من الفراغ اللي بعده، نسحب الخيط ونكمل غرزتنا كعمود بلفه ايه بشكل طبيعي. بسيب ورا طبعا العمود الامامي غرزه وبشتغل في اللي بعدها عمود بلفه عادي تحت حرف الفي تحت الضلعين امامي عادي، عمود امامي ورا بنسيب غرزة عمود عادي. هنا اهو عمود امامي، دي غرزة بنسيبها ونروح للي بعدها امامي عادي عفوا. العمود العادي بنشتغل عليه من فوق امامي، وراه بنسيب غرزة واللي بعدها عادي، بكمل امامي على العادي، وفوق المكان الامامي بشتغل فوق غرزة الحشو عمود عادي. بصوا
الشكل طبعا بيبتدي يبان معانا بشكلها المميز. غرزة من اجمل الغرز طبعا اللي ممكن نشغلها في الكروشيه لاي حاجة، تشغلي منها ملابس، تشغلي منها ملابس داخلية زي ما انت حابة. هنا بقى تحت الحشو دي بشتغل عمود امامي على العمود الاخير هنا، واخر غرزة حشو عندي موجودة من الخلف بشغل فوقيها عمود بلفة عادي. مكان السلسلة باخد سلسلة وبرجع تاني اكرر، بلف الخيط وفوق اول غرزة حشو بتقابلني، طبعا بدور عليها فين، دي مكان السلسلة ملناش علاقة بيه. فوق الحشو الاولى بشغل عمود عادي، وارجع في العمود اللي تحتها العادي ده بشتغله امامي. يعني انا بعتبر ان انا بشتغل في الفراغ الاول مرتين بس، طبعا قصاد الامامي ده انا بسيب غرزة الحشو رقم 2 واروح لرقم 3 واشتغل. تمام يا بنات؟ فوق العادي بشتغل امامي، ووراه بسيب غرزة وبروح للامامي من تحت بشتغل فوق الحشو اللي فوقيه غرزة عمود عادي، وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية السطر. السطر اللي فات هو يعني السطرين اللي فاتوا هما بس السطور الاولانيه هي بتكون سطر التأسيس، السطر ده بيكون تأسيس العدد، السطرين اللي بعديهم بغرزة الحشو هما بيكونوا تأسيسك لغرزة جبال القلب، والسطرين اللي احنا اشتغلناهم بعديهم كمان ده بيأكد المعلومة ان انا طبعا لازم اشتغل على الامامي عمود عادي فوق الحشو اللي فوقيه، وعلى العادي بشتغل عليه عمود امامي، بحيث ان طبعا فكرتنا لغرزة جبال القلب تكمل وتكون مظبوطة. احنا كده عرفنا كده ده، لا كده في حاجة تمام كده ده العمود اللي هو كان عندي من تحت هنا، ده كان الامامي، يبقى ده العادي من تحت هيبقى امامي. وهنا طبعا في الغرزة اللي بعده بشتغل عمود عادي، واخر غرزة عندي انا عندي هنا طبعا غرزتين حشو، بسيب واحدة منهم واروح للعمود الاخير بقى من تحت واشتغل غرزة عمود امامي، واشد بس الشغل بتاعي كده شوية، اخرج غرزة الحشو اللي تحته دي وفوقيها ببتدي اشغل اهي، طلعناها فوقيها ببتدي اشغل ايه غرزة عمود بلفة عادي. احنا كده ده كان الامامي بالنسبة لي وده كان العادي، وارجع تاني سلسلة والف شغلي الناحية التانية، انكريز على اول غرزة، انكريز على اخر غرزة، غرز حشو على كل غرزة وسلسلة، وبعد كده انكريز وبعد كده غرز حشو على كل غرزة. السطر اللي بعده برتفع 3 غرزة سلسلة، وبكرر بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها مع بعض. طيب انا اشتغلت معاكم كده، نعد من الخلف عشان يكون اوضح بالنسبة لنا. كده اشتغلنا سطر بغرزة العمود، بعد كده سطر غرزة الحشو، كده 2 عمود حشو، 4 عمود، وكده 5 سطر. محتاجين ان احنا نشتغل يا بنات يكون معانا 9 سطور، او بمعنى اصح يكون معاكي 5 فراغات من المكان اللي فيه السلسلة، مكان السلسلة ده. كده عندي 1 2 3، انا محتاجة يكون معايا 5 فراغات ويكون معاكي 9 سطور. تمام؟ فبكمل بنفس الطريقة ان انا حشو اعمدة حشو اعمدة حشو اعمدة، طبعا لغاية ما اوصل يكون معايا 9 سطور. وكمان زي ما هنقول مع بعض ان احنا في المراحل دي هي بتكون المراحل اللي ببتدي لو انا حابة اكبر حجم الطب او البرا ببتدي ازود عدد السطور اللي احنا هنشتغلها مع بعض. يعني بدل ما انا اشتغل 9 هتزودوا على لكل مقاس بتزودوه عني، يعني مثلا دوت لو هنقول ان هو سمول هتزودوا سطرين في الجزئية دي وسطرين في الجزئية اللي هتكون عندنا فوق. تمام يا بنات؟ يعني الفرق ما بين كل مقاس ومقاس هيكونوا سطرين تحت وسطرين فوق بالنسبة لكل مقاس، ما بين السمول واكس سمول ولارج وميديوم ولارج واكس لارج واكس اكس و3 اكس وهكذا. اكمل انا بقى السطور اللي جايه لغايه ما يكون معايا 9 سطور، يكون عندي 1 2 3 4 5، يعني كمان هشتغل تقريبا رايح جاي رايح جاي وبعد كده بغرزة الحشو ارجع لكم تاني. وقبل ما اسيبكم يا بنات، هما تقريبا بالظبط عشان نكون دقيقين في شغلنا هنشتغل 4 سطور حشو اعمدة حشو اعمدة وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وكده السطر رقم 9. ولما نيجي نعد الفراغات، بصوا يا بنات الفراغات هنا عندي هنا 1 2 3 4 5، بس بعد رقم 5 انا لسه ما اشتغلتش غرز الحشو، هبتدي اعمل تناقص. طبعا الجزء اللي فوق لسه هنعمله بعد الجزء اللي هو تحت.
في كل الموديلات اللي شرحناها قبل كده كنت بعمل طبعا التزايد فوق الاول، وبعد كده برجع اعمل تناقص في الجزء اللي تحت. لكن هنا هيكون عكسي شويه، هعمل بقى تناقص ديكريس في المكان ده. ازاي بعمل تناقص في غرزه جبال القلب، وازاي كمان هعمل تناقص للطب بتاعنا النهارده. برتفع سلسله ارتفاعك لغرزه الحشو، لاننا بنشتغل بغرزه الحشو على خلف الشغل. اول فراغ هتجاهله مش هشتغل فيه، هسيبه واروح للفراغ اللي بعده وابتدي اشتغل غرزة حشو. يعني بدل ما كنت بشتغل في اول فراغ مرتين، لا ده انا سبت اول فراغ ورحت تاني فراغ على طول اشتغلت غرزة واحدة بس، وفوق كل غرزة بشتغل غرزة واحدة بس. احنا عندنا هنا كده 1 2 3 4، اخر حاجة طبعا كنت شغالة بيها كانت 17 غرزة. 5 كده، 5 صح، 1 2 3 4 5 تمام. 6 7 8 9 10 11 12 13 14، واتبقى عندي هنا غرزتين، 1 هسيبها واروح للي بعدها، يبقى كده 15. انا سبت اول غرزة، سكيب اول غرزة، سبت كمان هنا غرزة اللي هي قبل الاخيرة. تمام يا بنات، يبقى انا عندي هنا العدد بقى 15 بدل ما انا كان عندي تحت 17. برتفع 1 2 3 سلسلة. خلاص انا مش هكمل الجزئية دي دلوقتي، لا انا هبتدي اشتغل على الجزء اللي هو ايه، الجناح من تحت اللي هو الصغير في الفراشة. انا هنا الثلاث سلاسل دول فوق العمود العادي تحت، عفوا فوق العمود الامامي اللي هو عندي في البداية هنا اهو. يعني انا سبت العمود العادي تحت ده ماليش علاقة بيه، وكمان انا اشتغلت الثلاث سلاسل فوق العمود الامامي. هروح مباشرة للعمود اللي هو ما بين عمودين، وهيكون هو ده اول حاجة هبتدي اشتغل فيها بعد الثلاث سلاسل اللي ارتفعتهم. تمام يا بنات، هروح بقى اشتغل عمود امامي عليه اللي هو التاني. برجع اقرر عشان ايه ما تتلخبطوش. ارتفعت 3 سلاسل، واول عمود هشتغل عليه، شايفين العمود الداخلي ده اللي هو اللي كان عادي تحت ما بين عمودين اماميين، هبتدي اشتغل عليه عمود امامي. ده اول حاجة هبتدي اشتغلها في السطر او المجموعة بتاعتي دي. ده كده عمود امامي على العادي اللي تحت، والحشو اللي بتكون فوق الامامي بيكون فوقيها عمود عادي. برجع اللي ما بين غرزتين اماميين برفعه هو بقى لفوق واخليه هو اللي امامي. زي ما احنا عارفين ان غرزة جبال القلب بتكون بنعكس الاماكن. فوق العمود الامامي بيكون عادي امامي، فوق العادي اللي تحت اللي ما بين عمودين اماميين، وواحد عادي فوق العمود. طبعا فوق الحشو اللي فوق العمود الامامي علشان تكونوا برضك مركزين معايا. لكن هو المكان عندي انا مش محتاجه بقى ان انا ابصوا يعني بقى، فهوضح لكم انا اقصد ايه. هنا بشتغل امامي، مش محتاجه ان انا ابتدي افضل اشد الشغل كده عشان اشوف الغرزه اللي وراها فين واشتغل في اللي وراها، لا على طول انا بشوف العمود الامامي عندي هنا فين، وفوقيه على طول فوق غرزه الحشو اللي فوقيه بشتغل العمود العادي. شغلك خلاص بيكون تلقاء نفسه سهل، والاماكن خلاص معروفه. بكمل بشوف بقى اخر غرزة حشو اشتغلناها، او تعتبر اول غرزة حشو عندي من تحت كانت فين، وبروح اشتغل فيه كده. ده عندي عمود عادي. طيب اتبقى لي هنا بقى غرزتين حشو، هشتغل واحد امامي على العادي اللي تحت، وعلى الحشو الاخيرة طبعا بنسيب حشو ونروح على الحشو الاخيرة عمود عادي. يبقى انا هنا الجزئية دي انا خلاص ماليش علاقة بيها، انا اشتغلت على غرز الحشو اللي انا ايه كنت مؤسساه، ويبتدي الشكل ياخد معايا طبعا ان هو ينضم للجزء ده، يبقى الشكل ايه رقم 8. تاني برجع سلسلة الف تاني، ارجع للوش التاني، بسيب اول فراغ بروح لتاني فراغ بشتغل حشو. ده 1، وكل الغرز بتكون حشو واحدة بس في الجزئية اللي بعمل فيها تناقص. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، احنا كان معانا 15 11 12. بنسيب، انا عندي هنا طبعا ده 3 سلاسل والغرزة دي، بسيب الغرزة دي واروح لثالث سلسلة ارتفاع واشغل غرزة حشو واحدة، يبقى كده
كام؟ 13 غرزة حشو. نأكد تاني على العدد بتاعنا: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. كده احنا مظبوط شغلنا. 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم اول عمود، والعمود ده بيكون فوق العمود الامامي هنا. يبقى اول مكان هشتغل فيه فين يا بنات؟ المكان اللي هو العمود دوت اللي منحصر ما بين عمودين اماميين، هو اول واحد امامي ابتدي اشتغل بعد الثلاث سلاسل الارتفاع. وفوق الامامي واحد عادي، وبنكمل امامي عادي فوق غرزة الحشو، امامي عادي. وكل سطر بيقل معايا غرزتين على فكرة يا بنات. امامي عادي، امامي عمود عادي. هنا اتبقى عندي كام؟ الغرزتين دول 3 كده. عندي السلاسل ده تالت غرزة اهي. نشتغل امامي، لا هما فعلا غرزتين حشو بس، لكن اعمدة اكتر. على الامام على العادي امامي بسيب طبعا غرزة الحشو دي، واخر واحدة بشغل فوقيها غرزة عمود بلفة واحد. بصوا الشكل يبتدي معايا يضم اكتر. سلسلة، نرجع تاني للوش التاني، بسيب اول فراغ واروح للفراغ اللي بعده حشو كده واحد، واللي بعدها كلهم حشو ما عدا اخر واحدة او الاتنين اللي في الاخر، بسيب واحدة منهم واشتغل التانية. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهنا بسيب واحدة وبروح لاخر سلسلة ارتفاع ابتدي اشتغل فيها، او ان انا بسيب حتى سلاسل ارتفاع خالص واشتغل في الغرزة اللي قبلها، بس طبعا هو الصح ان انا بشتغل في ثالث سلسلة ارتفاع عشان المكان يكون دقيق. خلاص كده خلصنا، معانا 11 غرزة. 1 2 3 سلسلة. برجع تاني للوش ده اهو، بشوف بقى الاعمدة الامامية فين. العمود الامامي اهو، العمود الامامي اللي بعده، وده العمود اللي في المنتصف، ببتدي اشتغل عليه عمود امامي فوق الامامي عادي فوق الحشو اللي فوقيه، امامي عادي، امامي عادي، وبكمل السطر بتاعي لغاية ما بوصل لاخر غرزة. هنا باقي غرزتين، يبقى واحد امامي فوق الغرزة الحشو اللي جاية، وبسيبها طبعا من هنا، ومن فوق بروح لاخر غرزة حشو بشغل عمود عادي. سلسلة وارجعي تاني للوش التاني، بسيب اول فراغ واشتغل بعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8. وهسيب الغرزة دي واروح لتالت سلسلة ارتفاع رقم 9. 3 سلسلة، ارجع للوجه التاني. اول غرزة عمود بشتغل عليها اهي، اللي هي طبعا ما بين عمودين، ما بين العمودين اللي تحت، واكمل سطري عادي امامي عادي. اعتقد خلاص فكرة التناقص بالنسبة لغرزة جبال القلب بقت واضحة جدا، وكمان فكرة التزايد هي مفيش اسهل منها، بتكون عبارة عن سطر الحشو، وبتعرفي الاماكن اللي بتشتغلي فيها فين في سطر غرزة العمود. هنا اشتغلنا عمود امامي، وكان فاضل عندي غرزتين من الخلف، بسيب واحدة وبروح اشتغل في اخر واحدة عمود عادي. سلسلة وارجع تاني هنا، بسيب اول فراغ واروح اشتغل كده 1 2 3 4 5 6، وبسيب الفراغ ده وبروح للسلسلة رقم 3 ورقم 7 عندي، وبعد كده 1 2 3 سلسلة وارجع للخلف. هنا بقى عندنا بقى كام عمود امامي هنشتغله؟ 1 2 3. اول عمود امامي اللي بيكون ما بين عمودين، اللي هو بيكون عادي من تحت وما بين عمودين اماميين كده، 1 وواحد عادي. تاني عمود امامي في السطر ده 1 عادي. تالت عمود امامي وهو بيكون اخر عمود عندي، وبعد منه 1 عمود عادي، يبقى 3 امامي والاعمدة العادية اللي احنا اشتغلناها. سلسلة وبلف الشغل الناحية التانية.
بسيب اول فراغ واروح لتاني فراغ واشتغل كده 1 2 3 4، بسيب غرزة واروح لتالت سلسلة ارتفاع ورقم 5. 1 2 3 سلسلة وبلف شغل من الناحية التانية. هروح اشتغل فين؟ اول عمود اهو اللي ما بين العمودين الاماميين، عمود امامي وبعد كده واحد عادي امامي وعادي في اخر غرزة حشو، سلسلة وارجع تاني الناحية التانية. تحت طبعا كان 5، بسيب 1 وبشتغل 1 2، بسيب دي وبروح اشتغل في تالت سلسلة ارتفاع رقم 3. 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. هنا انا مش باقي عندي غير ايه يا بنات؟ عمود امامي 1، بسيب طبعا ورا حشو بروح لاخر حشو بشتغل عمود عادي. كان عمود عادي امامي عادي، سلسلة بسيب غرزة واروح لتاني غرزة بشغل غرزة حشو. خلاص وكده خلاص بكون خلصت الجزئية دي اهي، واضحة طبعا اهي معانا بالشكل ده. طيب زي ما قلنا مع بعض اختلافات المقاسات بنعملها بايه؟ بان انت يا اما تزودي سمك الخيط او انك لو مش محتاجه تزودي سمك الخيط. انا وصلت طبعا ان انا عملت 5 مراحل اللي هي بيكون عندي مكان الفراغات دي 5 و9 سطور. لا انت زودي كمان، ممكن تزودي مرحلتين، مش هنزود سطرين بس، لان السطرين بالنسبه لي مرحله، يعني ازود مرحلتين. يعني بالنسبه لك هيكون سطر حشو سطر اعمده، سطر حشو سطر اعمده، دول اللي انا اقصدهم طبعا من البدايه ان احنا بنزود مرحلتين او سطرين، بس عشان هي مش سطور غرزتنا دي النهارده مش سطور، هي مراحل يا بنات، فانا بزود مرحلتين لكل مقاس، ما بين كل مقاس ومقاس بزود مرحلتين. طيب في المرحله دي اما ان انا اكمل بقى واعمل الحماله، لو هتعملي حماله هنا زي ما انت حابه اكملها زي ما احنا حابين، ان انا برتفع 1 2 3 سلسله واشتغل هنا عمود بسم الله الرحمن الرحيم، وارجع 1 2 3 سلسله والف الخيط على الابره، وفوق العمود نفسه اللي انا اشتغلته عمود 1 2 3 وعمود على العمود اللي تحت وهكذا. تمام. او ان انا خلاص ببتدي في المرحله دي افصل الخيط، ولما احب اعمل الحماله ابتدي اوصل الخيط مره تانية، مش هيحصل اي حاجه، نسيب بس مسافه من الخيط عادي ونبتدي نكمل الطب بتاعنا. نبتدي نوصل الخيط. احنا طبعا اول حاجه كنا شغلنا هنا عشان ابتدي اعمل تناقص، ابتديت من الجزء هنا، يعني ان المفروض ان انا لما ببتدي بردك اشبك الخيط عندي بكمل ايه المكان اللي هو كان عندي في الخلف هنا. باجي هنا بشوف بعد السلسله اول عمود اهو، اسحب بقى الحلقه بتاعتي كده واجيب الخيط دوت وراه عشان بإبرة التنظيف بعد كده ابتدي انضف المكان اللي عندي من فوق، ببتدي اعمل فيه تزايد تاني، يعني مش بعمل فيه تناقص. تمام يا بنات. بشوف بس اول مكان اهو هنا عندي ارتفع سلسله ودي اول غرزه انكريز تزايد في اول غرزه، انكريز تزايد في اخر غرزه، وغرزه حشو فوق كل غرزه بتقابلني. ليه؟ لان المفروض ان المكان ده بيكون اكبر من المكان اللي تحت. 1 كمان مره في نفس الفراغ 2 وارجع غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي. غرزة حشو واحدة فوق كل غرزة حشو بتقابلني، ده كده السطر بالنسبة لنا رقم 10. تمام. حشو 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 لغاية ما نوصل لآخر فراغ بيكون عندي في الجزء ده. آخر غرزة اهي كده 1 واللي بعدها، واخر غرزة هي تالت سلسلة ارتفاع موجودة عندي بشتغل فيها انكريز تزايد، يعني 1 كمان مرة 2. طيب احنا طريقة التزايد احنا عارفين احنا بنمشي ازاي. طبعا ان انا ببتدي بقى ارتفع 1 2 3 وشفنا التناقص هنا عشان نعرف نفرق بين الاتنين. برجع الف الشغل الناحية التانية
في التزايد اول عمود انا بشتغل عليه، انا عندي اول عمود امامي اهو، في العمود اللي قبله اللي هو عندي عبارة عن مجموعة سلاسل. تمام يا بنات، هي اول غرزة بشتغلها غرزة امامية. وطبعا انا بسيب من مكان غرز الحشو بسيب المكان اللي اشتغلت فيه 3 سلاسل، وبسيب كمان الفراغ اللي بعده بروح لرقم 3 واشتغل عمود بلفة عادي. وانا مش محتاجة اعد كل دوت، لان انا طبعا العمود العادي هتلاقوه تحت فوق ايه، فوق العمود الامامي اللي هو طبعا بشتغله هنا ايه، فوق اللي تحت هنا بيكون امامي عندي. نرجع امامي فوق العادي، خلاص بنعكس الاماكن. فوق الامامي من تحت فوق غرزة الحشو اللي فوقيه عادي، امامي عادي. ده كده السطر رقم 12 9 و10 عفوا، ده رقم 11. احنا اشتغلنا كنا شغالين لغاية 9، وبعد كده اللي احنا اشتغلناه حشو ده 10، وده رقم 11 عشان بس نكون مركزين. بكمل بشكل غرزتنا طبعا بشكل طبيعي، فوق العمود الامامي بيكون عادي، فوق العمود العادي بيكون امامي، بنعكس الاماكن لغاية ما اوصل لنهاية السطر. يبقى انا محتاجة اشتغل بنفس طريقة التزايد دي، رايح جاي رايح جاي رايح جاي لغاية ما اوصل للسطر رقم 19. بمعنى ان احنا هنا في السطر رقم 11 فاضلي كمان 8 سطور، او لغاية ما نوصل للسطر رقم 19 نشتغل تزايد رايح جاي لغاية ما نوصل للسطر ايه رقم 19 يا بنات. كده ده واحد عادي. هنشتغل هنا بقى فين اهو، بصوا فاضل لي غرزتين حشو. بمسك الحشو كده وبروح انا اخر عمود عندي هنا اهو بشتغل عليه عمود امامي، بتسيبي وراه طبعا غرزة الحشو دي، وتروحي لغرزة الحشو الاخيرة وبتشتغلي عليها عمود عادي زي ما احنا شايفين. ابتدي ارتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية، انكريز على اول غرزة، تزايد على اخر غرزة، وتزايد على تزايد على اول غرزة، وتزايد على اخر غرزة اللي هي بتكون 3 سلسلة ارتفاع. وما تنسيش طبعا ان هي مش عمود عادي، لا دي 3 سلاسل ارتفاع. في 3 سلسلة بتشتغلي 2 حشو، يعني 2 حشو 2 حشو وحشو فوق كل غرزة بتقابلني. ومن الخلف طبعا بتكون بشغل بطريقة الاعمدة، ان انا بشتغل على اول عمود عندي من تحت عمود امامي، وبعد كده بكمل بقى بنفس الطريقه اللي احنا شرحناها مع بعض. هكمل، احنا هنا ده السطر رقم 11، هكمل لغايه ما اوصل للسطر رقم 19 وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده، خلاص خلصت السطر رقم 19. وزي ما قلنا مع بعض اذا حابين تزودوا المقاس هتبتدي تزودي نقول سطر حشو وسطر راجع تاني بغرزة العمود، ولو حابين تزودوا اكتر ممكن نخليها مرحلتين، يعني سطر رايح سطر جاي سطر رايح سطر جاي. تمام، ده بالنسبة لكل مقاس بعيد عن المقاس اللي انا بشتغله. ده المقاس اللي احنا بنشتغله مع بعض النهاردة، ده مقاس سمول. هنا يا اما ترتفع سلسلة او انا ما بحبش ارتفع سلسلة في المكان ده. خلاص ابتدي الف شغلي الناحية التانية، اول فراغ بسيبه بتجاهله بروح لتاني فراغ بشتغل غرزة منزلقة كده 1 واللي بعده 2 واللي بعده 3 4 5. اصبح انا سبت اول فراغ وكمان مشيت بمنزلقة على 5 فراغات اللي بعديهم. يعني احنا هنا في المكان رقم 6 لكن سيبنا 5 اماكن مش هنشتغل فيهم. برتفع سلسلة واحدة بس، واحنا طبعا هنا في السطر ده بنشتغل بغرزة الحشو. هبتدي بقى في المكان ده طالما انا ببتدي اعمل تناقص من الجهة دي مش هشتغل تزايد، بمعنى ان اول فراغ انا واقفة عنده اللي هو طبعا اخر مكان غرزة منزلقة بشغل غرزة حشو واحدة 1 سنجل كروشيه، وبفضل اشغل غرزة حشو واحدة غرزة حشو لغاية ما بوصل لاخر غرزة، هي دي بس اللي بتكون فيها انكريز، يعني بشتغل فيها 2 سنجل كروشيه يعني 2 غرزة حشو. يبقى هنا عندنا غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني لغاية ما اوصل للجهة التانية زي ما احنا شايفين كده. خلاص احنا ابتدينا نوصل للنهاية. هنا اخر غرزة عندي هي عبارة عن مجموعة سلاسل 1 2، تالت سلسلة ارتفاع انكريز تزايد، يعني بشغل فوقيها 2 غرزة حشو 1 كمان مرة 2. طيب في المكان اللي احنا طبعا بنعمل فيه تزايد احنا عارفين هنشتغل ازاي. برتفع 1 2 3 بلف شغلي الناحية التانية
في الجهة دي اول حاجة بشتغل عليها هي اول عمود عندي من تحت اللي هو ال3 سلاسل اللي تحت، بشتغل عمود بلفة امامي. هيقابلني العمود الامامي، بشوف الفراغ اللي فوقيه اهو، بشتغل فوق غرزة الحشو اللي فوقيه عمود عادي. بعده بسيب طبعا غرزة الحشو دي والعمود اللي تحتها عمود عادي، فبالتالي بشتغله امامي. بنعكس الاماكن، عمود امامي عمود عادي عمود امامي عمود عادي، وهكذا فوق الامامي عادي وفوق العادي امامي، لغاية ما بوصل لاخر غرزة حشو احنا طبعا ايه اشتغلناها، اللي هي اهي دي. طبعا ماليش علاقة بالجزئية دي، انا اخر حاجة عندي بتكون في المكان ده كده. خلاص بنبتدي نوصل لنهاية السطر. هنا المكان اللي انا بشتغل فيه، هنا اشتغل عمود امامي وعمود عادي. بقى عندي من غرز الحشو 1 2. طبعا غرزة الحشو دي بسيبها لاني بشتغل في العمود اللي تحتها عمود امامي، واخر غرزة حشو عندي بشتغل فوقيها عليها عمود عادي. كده انا خلاص السطر ده وصلت للجزء ده. طبعا احنا عملنا فيه تناقص في السطر اللي قبله، يا اما ترتفع سلسلة او انك تسحبي بس الحلقة كده وتلفي شغلك الناحية التانية. بسيب اول فراغ وتاني فراغ بشتغل منزلقة كده، 1 واللي بعده 2 3 4 5 6 منزلقة، وفوق الفراغ هنا اشتغل سلسلة وغرزة حشو، وفوق كل فراغ بيقابلني بشتغل غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل لاخر غرزة اللي هي بتكون 3 سلسلة ارتفاع، بيكون فيها انكريس تزايد، يعني بشتغل فيها 2 غرزة حشو. عفوا يا بنات قبل ما اسيبكم، لا احنا بنسيب هنا بس 5 فراغات، وفي الفراغ رقم 6 ببتدي اشتغل، يعني بنمشي بمنزلقة 5 مرات مش 6. هنا اما انك ترتفعي سلسلة وتشتغلي على طول، او انك بتسحبي الحلقة زي ما انا بشتغل بالشكل ده وتلفي شغلك الناحية التانية. اول فراغ بنتجاهله، بعد كده 5 منزلقة، 1 2 3 4 5. وفي الفراغ ده هيكون فراغ رقم 6 بالنسبة لي، لان مشيت ب5 منزلقة و6 اول فراغ، يعني ده سادس فراغ سلسلة وحشو على كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل لاخر غرزة موجودة عندي في السطر بشتغل فيها انكريز تزايد، يعني 2 غرزة حشو. كده في نهاية السطر في اخر غرزة موجودة عندي بتكون 3 سلسلة ارتفاع انكريز بشتغل فيها 2 غرزة حشو، 1 2 3 سلسلة، بلف شغلي الناحية التانية وابتدي اشتغل بنفس الشكل طبعا ايه اللي احنا اشتغلنا في السطر اللي ايه قبل اللي احنا اشتغلناه ده. اول غرزة بتكون عمود امامي فوق العمود اللي هو 3 سلاسل من تحت، وفوق العمود الامامي ببتدي اشتغل فوق غرزة الحشو اللي فوقيه عمود عادي، وابدل الاماكن عمود امامي عمود عادي عمود امامي عمود عادي لغاية ما بوصل لاخر السطر. طبعا في اخر غرزتين عندي من غرز الحشو هنا زي ما احنا شايفين، في الغرزة دي بيكون فوقيها العمود الامامي والغرزة دي فوقيها عمود عادي، وبعد كده بسحب الحلقة بتاعتي لفوق وابتدي اشتغل 5 غرزة منزلقة، وفي الفراغ رقم 6 ببتدي ارتفع سلسلة وغرزة حشو على كل غرزة حشو تقابلني لغاية اخر غرزة حشو هنا بتكون اخر غرزة عمود هنا اللي هو 3 سلسلة ارتفاع بشتغل 2 غرزة حشو يعني تزايد، وبعد كده برتفع 3 سلسلة وببتدي اكرر رايح جاي رايح جاي بنفس الطريقة دي او الخطوة دي، ان انا ببتدي في كل مرة بقلل 5 من الغرز بتاعتنا ما بشتغلش عليها لغاية ما بوصل لان يكون معايا في النهاية 5 غرزة او نخليها 9 غرزة، وبعد كده ارجع لكم تاني نكمل مع بعض. هيكون لا هيكون معانا 10 لان احنا بنعمل تناقص لغاية ما نوصل للنهاية. بصوا مش هنحدد العدد النهائي في الاخر لاننا مش عدى عدد الغرز دلوقتي، لكن هنوصل لغاية ما يكون معانا خلاص اخر مرحلة نعمل فيها 5 غرزة منزلقة. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده في النهاية الجناح معايا بيكون ده شكله، وهنا انا في اخر سطر معايا من غرزة الحشو اشتغلت 2 غرزة حشو، 1 2 3 سلسلة وبلف شغلي الناحية التانية، اشتغل عمود امامي على اول عمود عندي يبقى كده 1 وعمود عادي على عمود الامامي 2 3
4 5 6 و7 واخر غرزة عندي كده 8. زي ما قلت لكم انا كنت متوقعة 9 لا طلعوا 8. وابتدي الف الشغل بتاعي، بسيب 1 واشتغل 1 2 3 4 5 1 2 عفوا سلسلة واحدة وبشتغل 1 2 3 واخر غرزة بشتغل فيها مرتين 1 2 يبقوا 5 1 2 3 وبلف شغل الناحية التانية، عمود امامي وهنا على العمود العادي عمود عادي، عمود امامي وعمود عادي زي ما احنا شايفين. هنا انا عايزه اشتغل 1 بس هنا في المنتصف، فبالتالي بسيب واحدة وبمشي بمنزلقة واحدة بس كده. نشتغل هنا 1 كده 1 2 3 4 5 سلسلة كده 1 2 لا احنا مش عايزين 5 احنا عايزين 3. هنا 2 1 هنا يعني هنمشي بمنزلقة كده 1 2 واخر غرزة بسم الله الرحمن الرحيم 1 2 3 لف شغل الناحية التانية. هنا انا هسيب بقى العمود ده هنا الاول واروح على طول هنا ابتدي اشتغل على العمود اللي في المنتصف ده عمود امامي، واخر غرزة بس هشتغل عليها عمود عادي. ارجع ارتفع سلسلة امشي بمنزلقة على كل عفوا غرزة حشو على كل الغرز اللي بتقابلني. تمام بالشكل ده كده. نكتفي بهذا القدر طبعا في المكان ده زي ما احنا شايفين. انا مش محتاجة اشتغل اكتر من كده، وحتى كمان سطر الحشو ده مش مشكلة ان احنا نشتغله، وممكن كمان نتجاهل السطر ده كمان اهو ونكتفي بسطر الحشو ده الاخير اللي هو فيه عندي 1 2 3 4 من غرز الحشو بالشكل ده. وفي المكان ده بقى ببتدي اعمل السلاسل بتاعتي 100 او 150 سلسلة زي ما قلنا مع بعض. طيب هنا ده الوجه طبعا اللي كنا شغلينه جهة اليسار. لو جينا نشتغل جهة اليمين، عشان انا لو سبتكم في الجزئية دي هتكون طبعا في لخبطة كبيرة بالنسبة لكم. لو جيتي تشبكي شغلك هنا في المكان دوت وتشتغلي زي ما احنا شغالين، هيكون وش الشغل اللي عندنا هنا في الوش هيكون عندك في ظهر الشغل، فمش هينفع ان انت تشبكي في المكان ده. امال هنشبك فين يا رندا؟ جيب خيط تاني بس وهنبتدي نشبك فين. هنشبك بدل ما احنا هنشبكنا هنا من فوق، لا هنا هنشبك من تحت. ابتدي اشبك فين. انا اشوف اخر مكان اشتغلت فيه فين كان هنا، يعني في سطر رقم 3 كده 1 2 في سطر رقم 3 هبتدي ادخل اسحب الخيط بتاعي الجديد، ارتفع 3 سلسلة 1 2 3. طيب هنا اخر حاجة كنت بشغلها كان كم 4 غرزة عمود بلفة، يعني هنا انا اشتغلت عمود هشتغل كمان 3 1 2 3 وارجع على العمود اللي بعده 5 1 2 3 4 5 نرجع 7 عمود 1 بس طبعا قبل ال7 وما ننساش هنا 4 بما فيهم السلاسل 5 سلسلة 7 عمود 1 2
3 4 5 6 7 وارجع هنا 7 عمود، وفي قمة المكان بشتغل عمود يعني 8 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 وفي القمة فوق هنا هشتغل، وممكن كمان على نفس المكان 8. يبقى اشتغلنا بنفس العدد بس عكس، بدل ما انا هنا وصلت فوق لا انا هنا وصلت تحت يا بنات. علشان ايه يا رندا وصلت هنا؟ علشان خاطر انا محتاجة امشي بنفس اتجاه الشغل عشان يكون شغلي كله وشه في الجهة دي. انا لما هبتدي اشتغل لو كنت وصلت هنا كنت همشي بالاعمدة كده وارجع بالحشو الناحية التانية وارجع بالاعمدة ايه الناحية دي، هيكون لما اجي اشتغل عمود امامي كان هيكون وش الشغل الناحية التانية، وده طبعا ما يكونش صحيح وكان هيلخبط بنات كتير وخصوصا البنات المبتدئات. سلسلة وبلف شغل الناحية التانية وابتدي اكرر بقى الشغل اللي احنا اشتغلناه. انكريز على اول غرزة 1 2، وبعد كده كل غرزة بتقابلني بشتغل فوقيها غرزة حشو واحدة لغاية ما اوصل لاخر غرزة من المجموعة بشتغل عليها انكريز تزايد، وبعد كده باخد سلسلة واروح للمجموعة اللي بعدها اللي هم كانوا 9 غرزة عمود. بشتغل اول غرزة فوقيها 2 حشو واخر غرزة فوقيها 2 حشو، وبعد كده في المنتصف بيكون غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني. كده احنا خلاص وصلنا للغرزة اللي قبل الاخيرة. اخر غرزة بتكون فيها وانكريز 1 2 سلسلة ما ننساهاش. اول غرزة برضك بسيب السلسلة واروح لاول غرزة انكريز 1 2، وبعد كده غرزة حشو على كل غرزة حشو بتقابلني لغاية ما اوصل للغرزة الاخيرة اللي هي بتكون تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 بشتغل فوقيها انكريز تزايد يعني غرزتين حشو 1 2 في نفس الفراغ، وارجع 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية وابتدي اكمل بقى بنفس طريقة غرزة جبال القلب، ان انا اول عمود عندي من تحت هنا اهو اللي هو السلاسل اشتغل عليه عمود امامي. طيب هلف شغلي الناحية بصوا بشد بس شغلي شوية. اول فراغ كان فوقيه 3 سلاسل بسيبه، بسيب تاني فراغ بروح لتالت فراغ بشتغل عمود عادي وارجع عمود امامي وعمود عادي عمود امامي. طبعا انا بسيب عمود وبعده منه بشغل عمود امامي واروح عمود عادي امامي وهنا عادي. طبعا بنسيب فراغ ورا الامامي ونشتغل عادي امامي. هنا ده مكان السلسلة بسيب فراغ اللي هو ده وبروح لاخر فراغ عندي بيكون عمود عادي، وبعد كده باخد سلسلة واروح بقى بسيب السلسلة اللي هنا دي واول غرزة بشتغل عمود عادي وارجع امامي على اول واحد من تحت. بنسيب طبعا فراغ هنا اهو واروح للي بعده عمود عادي امامي عادي امامي. هنا مكان العادي اهو وامامي، وهكذا حتى نصل الى اخر غرزة موجودة عندي. اكمل. طبعا الخطوة دي لو ما كناش قلناها مع بعض كانت هتبقى مشكلة كبيرة جدا بالنسبة لكتير من البنات او للكل لو اول مرة تشوفوا الموديل او تشتغلوا عفوا بغرزة جبال القلب. هنا كده عمود عادي باقي لي غرزتين 1 2. طبعا الغرزة دي بسيبها وبشتغل على العمود الاخير غرزة عمود امامي ومن فوق يعني بسيب طبعا الغرزة دي وبشتغل اللي بعدها عمود عادي. انا عايزة اخد حلقتين من الغرزة. طيب كده خلاص احنا عارفين هنبتدي نشتغل ازاي. شكرا. بصوا لو انا عدلت بقى شغلي اهو انا كده وش الشغل البارز هو نفس وش الشغل البارز ده.
وده نتيجة ايه؟ ان احنا ابتدينا من هنا، ما ابتديناش من فوق، يعني ما ابتديتش من هنا، ابتديت من هنا. طيب يا رندا هنبتدي نشتغل بنفس الاعداد اللي احنا اشتغلنا بيها، بس هيكون في عندي بردك اختلاف في ايه كده. مظبوط. سلسلة الاول. الاختلاف هيكون عندك ان انت هتشتغلي لغاية السطر رقم 9، وفي السطر رقم 10 هتبتدي انت طبعا هتكوني في الجزء اللي فوق، مش هتكوني في الجزء اللي تحت. هنا السطر رقم 9 ختم عندي هنا، واضطريت طبعا ان انا اكمل رقم 10 وابتدي اعمل التناقص في الجزئية دي الاول. لا، من هنا هتبتدي تلاقي نفسك ان انت رقم 9، هتبص تلاقي نفسك وصلتي، هتكوني في الجزئية اللي فوق مش في الجزئية اللي تحت. فبتبتدي تكملي الجزئية اللي فوق عادي خالص لغاية ما بتوصلي للجزء دوت. ما بتكمليش بقى الجزء ده، بتوصلي لهنا وبتبتدي ترتفعي وتكملي رايحة جاي رايحة جاي بس الجزئية اللي فوق. وبعد كده بنبتدي نوصل خيط في الجزئية دي ونكمل. طيب انا هكمل لوحدي عشان بس ايه مش هطول عليكم، هكمل لوحدي لغاية ما بوصل للسطر رقم 9 زي بالظبط ايه ما احنا وصلنا، يكون معاكي 5 فراغات زي هنا بالظبط. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت السطر رقم 9 وبقى معايا زي ما احنا فاكرين 1 2 3 4 5 فراغات في المنتصف. طيب بس انا لما خلصت السطر رقم 9 المرة دي انا واقفة فين؟ عند الجزء الكبير، فبالتالي انا هكمل الجزء الكبير قبل ما هبتدي اوصل الخيط وابتدي اعمل تناقص في الجزء الصغير. ليه؟ لان الخيط عندي هنا لسه موصول. يعني ايه يا رندا؟ يعني انا ببتدي اشتغل بنفس الطريقة، انا هبتدي ارتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية، انكريز على اول غرزة يعني تزايد على اول غرزة 2 حشو، وغرزة حشو على كل غرزة من الغرز اللي بتقابلني لغاية ما اوصل لنهاية المجموعة. اخر غرزة بتكون معايا فيها تزايد. اخر غرزة اللي هي فين يا رندا؟ هنكمل لغاية نهاية السطر؟ لا طبعا، هتكملي لغاية الغرزة اللي قبل السلسلة دي اللي بيكون فيها عندنا فيها تزايد. كده بكون وصلت لاخر غرزة قبل السلسلة، انكريس تزايد يعني بشتغل فوقيها مرتين لحد كده وخلاص. هنا مش هكمل، هبتدي بقى اشتغل 1 2 3 سلسلة والف شغل الناحية التانية. الجزئية دي هي اللي بتبتدي تكمل زي ما انا اشتغلت الجزئية دي. ان انا بكمل ازاي يا بنات؟ انا اشتغلت 3 سلسلة، اول عمود عندي في المجموعة دي عندي من تحت ببتدي اشتغل عليه عمود امامي، فوق العمود الامامي من تحت عمود عادي، وهكذا امامي عادي امامي عادي امامي عادي، وبنعكس الاماكن لغاية ما بوصل لاخر غرزة موجودة عندي. برتفع بعد كده لغاية اخر غرزة هنا بشتغل فيها عمود عادي. بعد كده برتفع سلسلة واحدة بس، انكريز على اول السطر انكريز على اخر السطر. وطبعا احنا هنا ده اخر السطر عندي، يعني المجموعة دي ماليش علاقة بيها نهائي. ابتدي اتني بقى رايحة جاية رايحة جاية رايحة جاية بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للسطر رقم 19. واحنا عارفين طبعا بداية من السطر رقم 19 بنبتدي نعمل ايه. برتفع سلسلة او بسحب الحلقة بتاعتي لفوق شوية زي ما انا بشتغل، وبعد كده امشي 5 غرزة منزلقة. وطبعا بنتجاهل اول غرزة وبمشي بعد كده 5 منزلقة، بقف عند الغرزة رقم 6 ابتدي ارتفع بقى سلسلة واشتغل غرز حشو لغاية اخر غرزة ابتدي اعمل فيها تزايد، وارجع اكمل بنفس الطريقة اللي احنا شرحناها لغاية ما بوصل اني في النهاية خالص. بصوا حتى كمان انا رجعت في المكان دوت خليته بس ايه على 1 2 3 4 على 5 غرزة بس عمود بلفة، وهشتغل فوقيهم 5 غرزة حشو. بعد كده اكمل السلاسل اللي هي الحمالة بتاعتي. يبقى انا بفضل في الجزئية دي انا هنا لغاية هنا ختمت تمام، بفضل رايحة جاية رايحة جاية لغاية ما بوصل سطر رقم 19 وابتدي اعمل التناقص بتاعي. طيب هنا يا رندا ببتدي اوصل الخيط بتاعي، هنجيب بس خيط مختلف علشان ايه ما يحصلش معانا لخبطة، وابتدي اوصل. انا بشتغل على اي وش كنا بنشتغل على الوش ده، المفروض ان انا هشتغل غرزة الحشو اللي هي بتكون في الظهر، فبالتالي بنبتدي نسيب مسافة ونلف الخيط بالشكل ده. هنقف عند اول غرزة، يعني هنا دي السلسلة اهي، السلسلة اهي، هسحب خيطي من فوق اول غرزة بالشكل ده. هرتفع سلسلة بردك في نفس المكان اهو، لكن اول غرزة مش هشتغل فيها، هروح لتاني غرزة وابتدي اشتغل اول غرزة حشو. انا سحبت فين يا بنات؟ سحبت الخيط في اول غرزة وارتفعت السلسلة، لكن اول غرزة حشو طبيعية انا اشتغلتها هي رقم 2، وابتدي اشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني
لغاية ما اوصل لاخر غرزتين. الغرزة اللي قبل الاخيرة انا بسيبها ما بشتغلش فيها، والغرزة الاخيرة هي اللي انا بشتغل فيها. كمل. وطبعا الخطوات دي كان لازم نشرحها مع بعض لانها كانت ممكن تعمل ازمة كبيرة جدا ومش هتكمل حلاوة وجمال الطب بتاعنا والفيديو كمان. كده انا عندي دي غرزة والغرزة اللي بعدها، واخر غرزة عندي اهي بشتغل فوقيها غرزتين. واحد، لا عفوا يا بنات، هي غرزة واحدة بس. ثواني يا بنات، احنا هنا انا اللي اتلخبطت. الغرزة اللي قبل الاخيرة بنتجاهلها، دي كده غرزة. كده بقى عندي غرزتين، واحد اتنين، هسيب دي واروح اشتغل غرزة حشو واحدة هنا. التزايد بيكون بس في الجزء اللي فوق هنا، وابتدي ارتفع واحد اتنين تلاتة ولف شغلك الناحية التانية. هنا طبعا اول غرزة ببتدي اشتغلها هي الغرزة اللي بتكون ما بين غرزتين، يعني دي انا بس بسيب دي ومش هشتغلها وبسيب دي كمان. اول غرزة اشتغلها اهي بتكون غرزة امامية، واللي بعدها طبعا بنسيب وراها غرزة، واللي بعدها عادية وامامي وعادي امامي عادي وامامي وعادي. انا طبعا هكمل بنفس اللون اللي انا شغاله بيه، مش معقول ان انا هكمل بلون تاني. لكن انتوا اذا حابين تغيروا اللون يا بنات فده المكان او المرحله اللي بتبتدي تغيري فيها اللون. المكان هنا احنا طبعا شفنا وصلنا فين، وهنا لما بوصل للسطر رقم 9 ببتدي بقى رقم 10 بلون جديد. خلاص، ده لو حابين ان انتوا تكملوا التوب ده بلونين او اكتر، يعني زي ما انتوا حابين. نبتدي هنا اهو، ده اخر غرزة عمود عفوا هشتغلها، اللي هي بتكون الامامي العادي اللي تحت ما بين اتنين امامي، وغرزة الحشو الاخيرة بشتغل عليها عمود. برتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية، اول فراغ بسيبه بروح لتاني فراغ ببتدي اشتغل غرزة حشو لغاية الغرزة اللي قبل الاخيرة بسيبها، والغرزة بس الاخيرة هي اللي بشتغلها. تاني بكرر اهو، حشو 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 لغاية ما اسيب غرزة في نهاية السطر. انا كده فاضل لي كام غرزة؟ دي كده غرزة 2 اهي، بشتغل دي وبشتغل دي كمان. هسيب بقى الغرزة دي واروح للسلسلة رقم 3 وهي اللي هشتغلها. 1 2 3 سلسلة ولف شغلك الناحية التانية. تعالوا بقى نشوف، هختبر بس احنا حافظين ولا لا يا بنات. فين الغرزة اللي هشتغل فيها؟ لازم الغرزة الاولى اللي هشتغل فيها بتكون عمود امامي. الامامي اللي هو ما بيكون ما بين، بيكون من تحت عادي وما بين غرزتين اماميين. يبقى اول واحدة امامية هشتغلها اللي بتكون تحت عندي الخلية دي بتكون عادية تحت، انا بشتغلها فوق امامي، بس لازم تكون ما بين اتنين اماميين. يعني هنا انا دي ما بشتغلهاش ولا دي بشتغلها، بروح اول غرزة اللي هي رقم 3 هي اللي تحت اللي ببتدي اشتغلها، وبكمل بقى التناقص بتاعي بنفس الطريقة. يعني الجزء ده هكمله بقى زي ما احنا كملنا هنا، والجزء ده كمان هكمل تناقص زي ما احنا كملنا تناقص هنا مع بعض. وطبعا الحمالات بنبتدي نعملها زي ما شفنا، يا اما تعملي سلاسل او تعملي الحمالات زي ما انا شرحت الجزئية هنا، او تعملي السلاسل وتمشي عليها بمنزلقة او بغرزة حشو. بكده بكون وصلت لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة او نهاية فكرتنا النهاردة. هي على فكرة موديل جميل جدا ومميز وسهل، وكمان شفنا مع بعض طريقة التزايد وطريقة التناقص في غرزة جبال القلب، لان جالي عليها اسئلة كتيرة جدا يا رندا عاوزين التزايد والتناقص في الغرزة دي مخصوص. احنا كده شرحنا طبعا التوب بتاعنا، وشرحنا كمان التزايد والتناقص في غرزة جبال القلب. وزي ما قلنا مع بعض بنكمل بقى التوب كله بنفس الطريقة، وفي النهاية خالص كل الخيوط اللي بتكون عندي زيادة بإبرة التنظيف ببتدي انضف واخيطها داخل الشغل في الخلف. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. وقبل ما نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، لو في اي موديل انتوا حابين ان انا اشغله معاكم اكتبولي في التعليقات، وانا من عينيا الاتنين وعلى راسي من فوق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.